انت طالب او طالبه، لازم يوميا البس لبس جديد بالجامعه. عمي شيني، شو تقول علينا الطلاب والطالبات؟ ما عندنا فلوس، لازم سيارة والسويتشات هنا تلعب، وما اقعد بالبيت وافتر بالمولات. شنو عمي، شو تقول علينا الناس؟ نايم بالبيت ما يطلع، الناس وين وصلت؟ لازم اشتري افضل الماركات واحدث موبايل والذهب تارس ايدي. عمي شيني، شو تقول علينا الناس؟ فقر. للاسف هذا تفكير بعض البنات والشباب، خصوصا بالجامعات، وما يفكر باهله والتكاليف اللي جاي يضيفها عليهم. خليك طبيعي بدون تصنع وبدون ما تثقل كاهل امك وابوك، وخلي ببالك فكرة ان الانسان ايش قد ما كان طبيعي ايش قد ما كان محبوب اكثر. يا اخواني واخواتي، هذا الفيديو اعتبره رسالة او فكرة لك كطالب او طالبه. اهتمامك بمظهرك مطلوب بس بالمعقول، لان انت طالب وما عندك عرض ازياء ولا رايح حفلة، ومصرفك على الاغلب هو من اهلك. وهذه الافكار راح تخسرك طاقة مادية.